هيدا. شوفوا فارس صديق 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 جدا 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 جدا. يعني امبارح نيفين انا وصلني explore كانت عم تحكي عنه، ما فيها غير هيك تحكي عنه، ما فيها. okay، فارس اللي بيتقرب منه بيعرفوا وشه. ادم الشهامه والرجوله، شو بدكم تعملوا فيني مثل ما عملتوا امبارح بنيفين؟ قعدت تحكي لكم عن المشتركين. اخواتي بتعرفوا انتو ان كان سامي ولا فارس ولا ادم، هول ثلاثه قديش مقربين مني، قديش هول اصدقائي كتير. okay، بتعرفوا هذا الشيء، بتعرفوا. فهول ثلاثه عزيزين على قلبي، حتى لو ادم بغيابه انا خيه، واللي بيجيب سيرته جاب سيرتي. نفس الشيء، هو موجود هو مش موجود، نحن اخواته بظهره. وفارس مش عم بيقصر، وسامي كمان مش عم بيقصر. okay، يلا خلينا نكمل اللي كنا عم نحكيه، نرجع شوي للحلقه مع انه هي ممله. ايه اخواتي، في شغله انا حامشي بالحلقه شقفه شقفه، okay؟ بس في شغله انا من اول حلقه شفتها صراحه ما مزيونه، شكرا، صراحه ما عجبتني، انه ميا اجت لعندك يا علي لتعتب عليك، مش عشان تهاجمك يا بصل، اجت عشان انت قلت بدكم تصفوا القلوب. خيي بتجي البنت لعندك بتقعد تحكي، وهيديك كمان شاهيناز شايفه قاعده بالنص وشايفه انه البنت عم تحكي بكل رواق، بس لانه هيداك قرر، البصل تبعها قرر انه شيء، انه لا هيديك منافقه، فخلص صارت منافقه. انا مش فاهم والله العظيم. يعني انت امبارح طالع لي من يومين 3 ايام قال بيقولوا لي شفت البصل شو قلبه طيب، كثير قلبه طيب، طلع قاعد عم تعتذر. طيب ما هي عم تيجي تحكيك بالشيء اللي انت اعتذرته، عم تيجي تفهم لك، فهم، عم تيجي تفهمك البنت. خي مش طبيعي، خي مش طبيعي والله، مش طبيعي. عم تيجي تفهمك بس انه بكل رواق، ولا كانت عم تعيط ولا كانت عم تعمل شيء، بالعكس كانت عم تيجي يعني برواق، رواق sans façon يعني. لا لانه يعني مش عاندته، غلطته بشغله صغيره، يعني كلمه، ها كلمه صغيره، لا منافقه. يلا وين الاعتذار وال show اللي عملت لي اياه؟ وين وين وين؟ قال لا وبيضربها. يعني اخواتي اذا لاحظتوا شاهيناز كان بدها تقوم ضربها، قال لها عدي، قالت له لا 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 لا، قال له يا زلمه انا اللي بيخوتني انه عم يعمل فيكي كل هيدا، اختي ما عم بقول لك ازعلي منه، يعني ما بس بتدافع عنه، تطلع بتدافع عنه والله العظيم. اخي شو بدي اقول الواحد؟ انبن اخواتي، انبن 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 اخواتي. ايوه ايوه ايه، عشان انجل، يمكن عشان انجل، عشان انجل بدها تتربى بعزة وعزه انجل، ممكن عشان هيك. صح معك حق. هلا ما نبنش، هلا هلا هلا. okay المهم خلينا نكمل، نجي من اول حلقة. بس في شغلة انا كنت بدي اقولها امبارح وانا ما حكيت عن الحلقة امبارح صراحة الا شوي، okay، الا مشكل نيفين مع صفاء ونيكولا كان، وانتقل لآدم، واكتشفنا من خلال ميا انه لا، نيفين بتعرف بكل التفاصيل تاعت الخطة، الخطة whatever، بس الخطة ما نبانش. شكرا شكرا، كلها وجهات نظر. انا صدقت ميا، انا مني وعلي صدقت ميا، لانه ميا كلامها منطقي. معقولة نيفين كل هالخطة ما تعرف فيها؟ معقول؟ هي شو كان تبريرها اصلا؟ يعني نيفين ما كان عندها تبرير، نيفين ما كان عندها تبرير. بررت امبارح بال live. بررت امبارح بال live، طيب يعني ما عندها تبرير. اما ميا قالت لكم كل القصة والرواية منطقية لانه نحن شفناها بالحلقات، رواية منطقية جدا. بس في شغلة، في شقفة، في شقفة صفاء محبات مكذبة فيها هي قصة امبارح، انه نيفين كان بدها ممدوح، sorry، كان بدها فؤاد، هو لا، هو كان تمشية حال، بس تراها كلمة انه انا ما بحكي مع لبنانية، خلص حملت X عليه وراحت. فهمت الفكرة كيف؟ هي الخطة ما كملت، ما تطبقت، بس كان في خطة. هاي الفكرة، الفكرة انه كان في خطة مزيونة. شكرا. فهمتوا كيف؟